أمي، أقول لك كلمة واحدة، أحضنيني. لن أجد مثل حضنك، فحضنك يكفيني. لن أجد مثل عيناك، لن أجد مثل رؤياك، فأحمد الله الذي على هذه الدنيا أبقاك. أيا أمي أحن إليك، لو بعدت ثانية عني أشتاق إليك. اسمحي لي يا أمي أن أقبل كلتا قدميك. أيا أمي كلماتي عن الوصف عاجزة، والفرصة الآن سانحة، وحبك في جنتي باقية. أنت قلبي وعمري ووجداني، فأنت يا أمي سر إنساني. إن تعبت أتعب معك، وإن غضبت أغضب معك، ومهما سارت الحياة فأنا معك. فالله كرمك في القرآن وجعل الجنة تحت قدميك. الأم في مقدمة الإنسان، فالكون كله فداء لعينيك. علمتني أن أكون قويا، علمتني أن أكون متزنا فتيا، علمتني أن أجابه الأعادي، وكذلك علمتني كيف أحب بلادي. في المرض أنت قربي، وفي الحب أنت قربي، حتى في أوقات الحزن أنت قربي. جعلتني أن أفاخر بعروبتي، جعلتني أن أكون بطلا في دنيتي، جعلتني أن أكون مجتهدا في دراستي. لن أنسى أبدا هذا الجميل، لن أفقد حبك الذي ليس له بديل. أحبك أمي، أحبك يا قطعة مني.